مشاهداتنا مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج على موكي، برنامج الصحة والجمال. حلقتنا اليوم حلقة خاصة بالمرأة الحامل، حاولت نختار من خلالها مجموعة من المواضيع الصحية والجمالية اللي كتشغل بال الحوامل. ما نطولش عليكم كثر ونبداو بأول فقرة معنا اليوم، فقرتنا الصحية اللي غادي نتكلموا من خلالها على مشكلة لا ريتونسيون دو أو انحباس الماء في الجسم. هذه المشكلة غادي نتعرفوا عليها على أسبابها، وكذلك غادي نقترحوا عليكم مساج لعلاجها. كل هذه الأمور نمشيو نكتشفوها مع فاطمة الزهراء الغضبان. فاطمة الزهراء الغضبان، بصفتك اخصائيه في الترويض الطبي والفيزيائي، اليوم بغينا نتكلموا على واحد المشكله اللي كتعاني منها الكثير من السيدات خلال فتره الحمل، هي مشكله لا ريتونسيون دو. في البدايه بغيناك تعطينا تعريف لهذه المشكله وتقولنا الاسباب ديالها. لا ريتونسيون دو او اللي معروف بانتفاخ القدمين عند المراه الحامل هو واحد المشكل اللي تعاني منه العديد من النساء الحوامل، خصوصا في الشهور الاخيره من الحمل، وهذا السبب راجع لتجمع الماء على مستوى الخلايا، وكذلك راجع لان موفي روتور فينو. السبب ديال هذا الموفي روتور فينو تيكون اول سبب هو داك الضغط اللي تيكون على مستوى الاوعيه الدمويه بسبب الوزن ديال لو بيبي، وكذلك الوزن اللي تتاخذ السيده الحامل خلال فتره الحمل. بين الاسباب الاخرى اللي تتؤدي لهذا الانتفاخ ولهذا لا ريتونسيون دو، الاغذيه اللي تتكون غنيه بالاملاح او الصوديوم، وكذلك الاغذيه اللي تتكون مصنعه كذلك كتؤدي لنا لهذا المشكل هذا. عندنا كذلك بالنسبه للنساء اللي تيوقفوا عده ساعات بدون حركه، دونك ساعات متتاليه توقع عندهم هذا المشكل كذلك. وبالنسبه لاعراض لا ريتونسيون دو، باش يمكن للسيدات الحوامل يعرفوا بانهم مصابين بهذه المشكله؟ من بين الاعراض هو انتفاخ القدمين والساقين وحتى الفخذين. يعني كيفاش تعرف السيده؟ دوك الحفاري اللي تيكون عندنا على مستوى القدمين ما تيبقاوش يبانوا، الصباع تيكونوا منفوخين، الساقين كذلك. يعني يسوفيك تحط الاصبع ديالها على لا جونب ديالها ولا على القدم ديالها تيبان لها واحد انتي كرو ولا واحد تقيبه، وبالتالي كتعرف بانها مصابه بهذا النوع من هذا لا ريتونسيون دو. ومين كتجي عندك حاله كتعاني من هذه المشكله، كيفاش كيتم التعامل معها؟ اول حاجه تنقوموا بواحد حصه ديال الاسترخاء. اول حاجه لان السيده الحامل دونك خصنا فريمون خصها واحد لو سوتيان بلوس بسيشيك، يعني تتكون تنحاولوا ان الحصه او الجلسه تتكون كدوز في واحد الظروف اللي هي ملائمه. اول حاجه. ثاني حاجه كندوزوا لو مساج او التدليك على مستوى ديال لي مونبر انفيريور اونتيير، دونك كيشمل القدمين الساقين والفخذين كذلك، باش كيمكننا يعني سافافوريز داك لو روتور فينو، وبالتالي تتولي الدوره الدمويه كتمشى بواحد الشكل اللي هو طبيعي. كذلك كاين لو دريناج لانفاتيك مانويل، كيعطي واحد النتائج اللي تتكون جد مرضيه، بحيث كيمكننا اننا نتخلصوا من دوك السوائل اللي تتكون عندنا ستاغني في لو كور. كاخر سؤال فاطمه الزهراء الغضبان، شنو هي النصائح اللي يمكن لك تقدمي للسيدات الحوامل اللي باقين في الشهور الاولى من الحمل باش يتفاداو انهم يتصابوا بهذه المشكله ديال لا ريتونسيون دو في الشهور الاخيره؟ اول نصيحه اللي يمكن ننصح بها كل مراه حامل هي شرب الماء، يعني ضروره شرب الماء. يعني ثاني نصيحه اللي يمكن لي نقدم للمراه الحامل هي انها تقلل من الاطعمه اللي كتكون غنيه بالصوديوم او الاملاح، كذلك انها تتجنب توقف لمده طويله لساعات طويله خلال اليوم، تحاول تقسم لي طاش ديالها كوتيديان على طول اليوم. كذلك ممكن انها توضع القدمين ديالها على واحد المستوى اللي يكون شويه عالي، بحيث انها تتفافوريز داك الدوره الدمويه، فوالا تفافوريز لو روتور فينو او الدوره الدمويه. كذلك نصحها انها تقوم بالمشي تو سامبلومون. Alors Sarah, غنبداو لا séance بان drainage manuel, d'accord? Donc tu vas commencer par la stimulation des ganglions en premier lieu. تنحاولوا نديروا واحد l'ouverture ديال لي ganglions
باش تنوجدوهم انهم يستقبلوا دوك السوائل، وبالتالي كيتم التخلص منهم عن طريق هاد لو دريناج لمفاتيك. الوغ تنبداو بلو بي انغوينال هو الاول، من بعد تندوزو كيف ما شفتوا معنا اون سيمولاسيون على مستوى ديال لو كروبوبليتي، من بعد كندوزو ديغيغ لي ماليول. هنا ساره تتقوم اون مانوفر ديال اللي كنسميوها بوس بوس سور لانترلين ارتيكولير. من بعد تتبدا لو دريناج. عندنا دو تكنيك ديال pomper et chasser. Donc on commence toujours par pomper le liquide lymphatique، من بعد كندوزو للشاسي باش كنتم التخلص من داك السوائل. على مستوى الفخذ تتكون غير لا مانوفر دو بومبي. وفي الاخير تنحاولوا نسدوا دوك لي كونغليون اللي حلينا في الاول. الوغ المرحله الثانيه ساره دونك كندوزو لو ماساج، داكوغ، ان ماساج سيركولاتوار ديال لو ممبر انفيريور كله. من بعد ما تعرفنا على مشكله لا ريتونسيون دو، اكتشفنا اسبابها وكذلك اقترحنا عليكم مساج لعلاجها، دابا جا الوقت لفقرتنا الرياضيه واللي حتى هي غادي نقترحوا عليكم من خلالها مجموعه من التمارين المنزليه اللي غادي تساعدكم في التخلص من هذه المشكله ديال انحباس الماء في الجسم. فاطمه الزهراء، سبقنا وشفنا المساج والدغيناج اللي كيمكنوا المراه الحامل من انها تخلص من مشكله لا ريتونسيون دو، ودابا جا الوقت باش نشوفوا لي موفمون اللي اختاريتي للمراه الحامل واللي يمكن لها ديرهم في المنزل ديالها. دونك قبل ما نشوفوا لي موفمون اللي اختاريتي لنا، شنو يمكن لك تقولي لنا عليهم، شحال مره خصها ديرهم والوقت اللي يستحب انها ديرهم فيه؟ بالنسبه لهاد الحركات يمكن السيده تعاودهم كل يوم، يعني بواحد يعني اغيزون دو اون سيري دو 10، دونك 10 ديال المرات بالنسبه لكل تمرين. وكذلك يعني تقدر ديرهم في الصباح، تقدر ديرهم في العشيه. نبداو دابا باول موفمون. داكوغ، دونك اول موفمون غادي يكون هو عباره عن فوالا مد الرجل، فوالا bien sûr بجوج بهم، une flexion plantaire complète، ومن بعد une flexion dorsale، فوالا تني الرجل كومبليتمون. فوالا هاد الموفمون اللي كتعاودوا سيده 10 المرات. فوالا بالنسبه للموفمون الثاني، الوغ هو عباره عن حركات دائريه على مستوى القدم، يعني جوست او نيفو دي بي، دونك ما كنحركوش الركبتين ولا الرجل كلها، دونك غير لو بي. فوالا 10 المرات في هذا لو سونس، ومن بعد في لو سونس انفيرس دائما حركات دائريه. فوالا دونك 10 fois pour chaque mouvement. فاطمه الزهراء، وبالنسبه للسيدات او النساء الحوامل اللي ما عندهمش البالون في المنازل ديالهم، شنو يمكن لهم يستعملوا؟ الوغ يمكن لها تستعمل تو سامبلومون دي زوريي، يعني جوج ولا ثلاثه، يعني يكون المستوى ديالهم تقريبا ما بين 30 حتى 45 درجه كيف ما كتشوفوا معنا الان، وتقوم بالحركات ديالها بشكل عادي. دابا ندوزو للموفمون الثالث معنا اليوم. داكوغ، واخا يلا. بالنسبه لو ترويزيام موفمون هو عباره عن حركه ديال فاي فيان على دان بوتي بالون. دونك السيده كتقتني واحد الكره اللي هي صغيره وكتقوم بهذه الحركه تو سامبلومون. بالنسبه للحركه الرابعه هي عباره عن حركات دائريه بواسطه هذه الكره، تيكون في هذا لو سونس، ومن بعد
في الاتجاه المعاكس. من بعد غندوزو الحركات بواسطه هاد لو ميني بايك اللي تيكون كونسو بور لا فام انسانت مع الثقل ديالها ايتو ما يمكنلهاش تستعمل لو فيلو نورمال، دونك كنستعملوا هاد لو بوتي فيلو. الحركات بالنسبه اللي كنقوموا بهم على هاد لو ميني بايك دونك تكون المده ديالهم تتراوح ما بين 5 حتى ل 10 دقائق de manière à ne pas trop fatiguer la patiente. فاطمه الزهراء، هكذا كنكون وصلنا لنهايه لي موفمون اللي اختاريتينا اليوم، واللي كيف ما سبق وذكرنا كيساعدوا المراه الحامل في التخلص من مشكله لا غيتونسيون دو. شكرا لك، شكرا للوقت اللي خصصتينا، ونتلاقاو بك فرصه مقبله ان شاء الله. بالنسبه لمشاهداتنا اللي يلاه التحقوا بنا، نبغي نذكركم ان حلقتنا اليوم حلقه خاصه بالمراه الحامل. ودابا وصلنا لفقره التغذيه، ونمشيو عند اخصائيه التغذيه والحميه مريا بن جلون ونتعرفوا معها على التغذيه المناسبه لكل الحوامل. دكتور مريا بن جلون، اليوم من خلال فقرة التغذية بغينا نتكلموا على تغذية المرأة الحامل. بداية بغيناك تقولنا خلال فترة الحمل أو الشهور التسعة للحمل، المرأة الحامل شحال يمكن لها تزيد من كيلو؟ المرأة الحامل ملي تكون حاملة ما خصهاش تفوت 16 كيلو، عندها ما بين 11 حتى 16 كيلو. إلا فاتت 16 كيلو يقدر تسبب مشكل ديال السمنة. وبالنسبة للسيدات الحوامل اللي كانوا كيعانيوا من السمنة قبل ما يدخلوا في فترة الحمل، السمنة 50% تتسبب في لا ستيريليتي، يعني ممنوع الحمل. ولكن خصها ولو عندها مشكل السمنة اولا ما تعملش حمية باش تضعف ملي تكون حاملة، ولكن على حسب الوزن فاش حملت فيه تبقى ما بين 11 حتى 16 كيلو، ما تفوتش 16 كيلو. دابا دكتور بن جلون بغيناك تقولنا بالنسبه للاغذيه، شنو هي الاغذيه اللي خاص المراه الحامل تركز عليها خلال الشهور التسعه؟ المرأة الحاملة إذا كانت عندها تغذية صحية قبل ما كانش تغيرات كثيرة، وما خصهاش تاكل أكثر، خصها تاكل أحسن ولكن ماشي أكثر. الحوايج اللي مهمين عندنا شنو مهمين هي طبعا الخضار، الفواكه، اللحوم ولا الدجاج ولا الحوت، الحليب ومشتقات الحليب. مهم اللي عندنا هي تكون المأكولات تكون غنية بالكالسيوم، حيت الكالسيوم هو اللي تيخلي الحديد يتثبت لابسوربسيون، وغنية بالفيتامين دي، حتى الفيتامين دي هي اللي تخلي الكالسيوم. اذا كانت المأكولات غنيه وفيها كثيرة الحوت، يعني البواسون غرا بحال السرديل اللي تيجيب لنا كذلك اليود، راه هي سليمه. غير خصها تاكل 3 مرات في النهار، تعمل 3 وجبات، وما بين وجبه وجبه تاكل شي حاجه قليله. وبالنسبه للاغذيه اللي خصها تبتعد عليها، اللي خصها تبتعد عليها هما ماشي كثار، ولكن من الاحسن تاخذ الحاجه اللي فيها كلها المواد الكيميائيه ولا المواد اللي تعطي داك المذاق ولا داك اللون. تحيد بحال دابا الاسماك اللي ما طيبينش، الحليب اللي ما سخونش، الا ما شريتوش، الا شريت غير من البقر من الاحسن طيبو وتغليه. وطبعا ما تدخنش وتجتنب السكريات السريعه، ماشي البطيئه، سريعه. وتجتنب كذلك لي زيكسيتون بحال القهوه اتاي، ماشي ما تاخذهمش، ما تكثرش منهم، ولكن ما تاخذهمش مع الماكله، تاخذهم بعد على الاكل طبعا. وتحيد لي تاخذ لي المواد الدسمه الصحيه، يعني مواد دسمه نباتيه. ساعه تعمل داك 6 شهور تقدر تبدا ساعه تاخذ الزبده حيت فيها داك الفيتامين ا، ولكن الماده الدسمه النباتيه احسن. في الكثير من الاحيان كنسمعوا بان كاين مجموعه من النساء الحوامل اللي تعرضوا للاجهاض بسبب التغذيه. واش بالفعل كاين شي مواد اللي يمكن لها انها تسبب لهم في تسمم واجهاض؟ كاين التوكسوبلازموز وكاين واحد ليستيريا. هذوك الا اجتنبت يعني الحوت خضر ودائما تغسل يدها والخضر تكون مغسوله ونقيه تجتنبهم. هما الواحد يرد بزاف
البال من الادويه ومن المأكولات، باش حيت بعض المرات تقول المراه الحامله تقول غادي نزيد نغذي المأكولات ديالي بهذا الفيتامين، خصها ما تاخذ حتى حاجه تستشر مع الطبيب، وطبعا على حسب لو بيلان ديالها الطبيب تيعطيها الادويه، ولكن ما تاخذش الادويه بدون كثرتوا الادويه وكثرتوا الكحول وكثرتوا الواحد ما يتقلقش بزاف وينعس مزيان. على ذكر الادويه، غالبا الاخصائيين اللي كيتبعوا الحوامل كينصحوهم باخذ المكملات الغذائيه ديال الحديد. يمكن لك تفسري لنا هذا الامر علاش؟ هذاك علاش على ود الحديد تيعطيو كثرته الا كانت المراه عندها نقص في الهيموغلوبين ولا عندها نقص في الحديد لا فيريتين. اذا المراه الحامل خصها التغذيه ديالها تكون غنيه بعض الفيتامينات، كثرته لاسيد فوليك ولا لاسيد لا فيتامين بي 9. لا فيتامين بي 9 هي صحيه وهي اللي تسهل نمو الخلايا ديال الدماغ ديال الفيتوس. اذا تنجبروها في الخضر خضراء ولا في الورق ديال الخضر، كذلك في الحبوب كثرته في الحمص. خصها تكون التغذيه غنيه بالكالسيوم، تنجبروه في الحليب، مشتقات الحليب او بعض الخضر. البروتينات تكون الاغذيه غنيه كذلك بالمغنيسيوم بالبوتاسيوم. هادشي والفيتامين دي. الفيتامين دي هي اللي تتخلي داك الكالسيوم يثبت في العظم، ولا فيتامين سي تتخلي الحديد يثبت في العظم. اذا هادو كلهم مهمين، وخصها كذلك التغذيه ديالها تكون غنيه بالالياف، حيت دائما المراه الحامل تتسبب في المشكل ديال القبض. والالياف من احسن الالياف اللي خصها تاخذ هي التمر تاخذو يكون نقي، تقدر تاكل حتى 4-5 يوميا، ما غاديش يضرها، وكثرتو فيه السكريات البطيئه، يعني الطاقه غتمشي تدريجيا. واللي يمكن لها تشرب بالكثره هو الماء، وما تسناش حتى يعني لاخر الحمل. ملي تبدا الحمل خصها تشرب يوميا ما بين لتر حتى لتر ونص الماء بدون العصير ولا الحليب، هادو ما تنحسبوهمش. وهادشي تيسهل كذلك على ان شاء الله على لا مونتي دو لي، باش الحليب تقدر ترضع. شكرا لك دكتور ماريا بن جلون على المعلومات اللي فتينا بها، ونتلاقاو بك فرصه مقبله ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك. وصلنا لاخر فقره معنا اليوم، فقرتنا الجماليه، ونتوجهوا عند اخصائيه الامراض الجلديه سميره باليماني اللي غادي تكلمنا على اكثر المشاكل الجلديه اللي من الممكن تعرض لها المراه خلال شهور الحمل التسعه. غادي تكلمنا على اسبابها، طرق علاجها، وكذلك غادي تقولنا كيفاش يمكن للحوامل يحميوا نفسهم من الاصابه بها. دكتور سميره باليماني، كيف كنعرفوا المراه الحامل كتعرف مجموعه من التغييرات خلال الشهور التسعه ديال الحمل. من بين هاد التغييرات كتحدث على مستوى البشره ديالها مجموعه من المشاكل. تقدر تكلمنا على هذه المشاكل اهمها وتقولنا الاسباب ديالها؟ فعلا في خلال فتره الحمل دونك كتقدر تظهر بزاف ديال المشاكل الجلديه عند المراه، والسبب ديالها هو الاسباب الرئيسيه هي العامل التغيرات الهرمونيه، بحيث ان كتطلع نسبه البروجستيرون والاستروجين في الدم، والاسباب اللي كتحدث على مستوى جهاز المناعه للمراه. فبالتالي كنقدروا نلاحظوا ظهور مجموعه ديال المشاكل الجلديه اللي بغينا نقولوا، وكتقدر تكون خاصه غير تجميليه او لا كتقدر تكون حالات مرضيه اللي كنشوفوا في خلال فتره الحمل، خاصه دونك الكلف اللي كنشوفوه كثير عند المراه الحامل، التمزقات الجلديه دونك مع زياده الوزن، ظهور الخالات او الشامات اللي كيقدر العدد ديالها يتكاثر خلال فتره الحمل، حالات ديال حب شباب مع التغيرات الهرمونيه دائما، وكاينه الحالات المرضيه وبالاخص كنشوفوا كاينين الفطريات ديال الجلد اللي كيتزادوا في فتره الحمل، وكاينه الحكه او لو بروريت دو لا غروسيس اللي عنده بزاف ديال الاسباب. كيقدر يكون اسباب ديال الحساسيه، كيقدر يكون اسباب من المناعه دونك دوريجين اوتو ايمون، او لا كيقدر يكون من الكبد والسيف خلال فتره الحمل. اذا كيف ما ذكرتي لنا دكتور باليماني، الكلف كيتعتبر من اهم المشاكل اللي كتعرفها المراه الحامل. هاد المشكله هذه واش كتكون فقط خلال الشهور ديال الحمل التسعه ومن بعد كتخلص من هاد المشكله؟ واش خاص يتم العلاج ديالها خلال هاد المده ديال الحمل؟ كيفاش كيتم التعامل معها؟ بما ان السبب الرئيسي للكلف هو العامل الهرموني، فخلال فتره الحمل كتظهر هاد البقع ديال الكلف في بعض المناطق المحدده في البشره واللي هي متماثله كالجبهه سورتو، الخدين، الانف، الذقن، وبعض الحالات كتجاوز هاد الكلف
يتجاوز الوجه فكيظهر في مناطق اخرى من الجسم كالتنيات لي بلي اكسيلير بين الفخذين، المنطقه التناسليه في البطن بين السره والمنطقه التناسليه في الثديين. في 40 حتى 60% ديال الحالات ديال الكلف كتختفي هاد لي طاش تدريجيا في 6 شهور اولا 8 شهور اللي كتجي من بعد الولاده. واللي كتختفي بسرعه اكبر او احتمالات كبيره هي ديال الجسم قبل من ديال الوجه. علاش؟ لان الوجه كاين عوامل اخرى بالاخص عامل الشمس. دونك فتره الحمل كنحترموا هاد، وفي بعض الحالات هاد الكلف هذا كيبقى كيدوم وكيقدر يدوم عده سنوات، وبالاخص عند الناس اللي البشره ديالهم سمراء. دونك فتره الحمل كيخصنا نحترموا هاد البرانسيب ان الكلف كيقدر يتحيد في واحد النسبه كبيره من بعد الولاده. فكنصحوا المراه بالوقايه بالاخص ضد اشعه الشمس، وكنقدروا نستعملوا كريمات ديال تفتيح البشره واللي هي تكون طبيعيه نباتيه دونك حيت المراه فتره الحمل وتفادى الاسباب الاخرى اللي كتقدر تسبب في ليطاج. بعد الولاده فالمراه كتقدر تكون في فتره الرضاعه، كنتسناو هذيك 6 موا حتى 8 شهور. كنصحوا المراه في هذه المرحله غير ما تاخذش لي زوستروبروجيستاتيف، حبوب منع الحمل، لانها حتى هي هرمونات ولانها غادي تخلي الكلف يدوم مده طويله. ثانيا ملي غنبغيو نعالجو غادي يكون صعيب الاستجابه للعلاج. الا دام الكلف من بعد 8 شهور فهنا كيخص بيان سور واحد المتابعه وواحد التريتمون اللي غيكون بلوز اغريسيف، حيت ان كنعطيو كريمات اللي ما غنعطيوهاش في فتره الحمل او مباشره بعد الولاده. كنقدروا نلتجؤوا للتقشير الكيماوي لانه كيتعمق في البشره وكيقدر يعاوننا في ازاله هذوك البقع. زائد بيان سور دائما الوقايه اللي دائما كتكون، وكاين وسائل اخرى بحال اللازير في حالات اذا كانوا فريمون البشره فاتحه وكانوا لي طاش لوكاليزي. وبالنسبه للخطوط البيضاء اللي كتظهر في جسم المراه الحامل كيفاش يمكن التعامل معها؟ فعلا هي مشكل كثير عند النساء الحوامل، لان كيوقع واحد التمدد اللي هو سريع في الجلد ديالنا اللي ما كيسايرش داك الزياده في الوزن والانتفاخ اللي كيوقع في الجسم، فبالتالي كيوقع تمزق في الالياف اللي فيبر الاستيك واللي فيبر كولاجين اللي كاينه في الطبقه الثانيه ديال الجلد. بالتالي كيظهروا هذوك الشريطات اللي هما كيكونوا في الاول حمرين ومن بعد كيبيضوا. العلاج ديالهم صعيب، وكاينه حتى هما موراهم كاين بريديسبوزيسيون جينيتيك، كاين عامل جيني بحيث ان كنلاحظوا دي فام كيديروهم ودي فام ما كيديروهمش. فاحسن حاجه كتبقى اننا ناخذوا اجراءات باش هاد التمزقات حتى ولا بانت تكون خفيفه، ونحاولوا نقصوا منها ما امكن بترطيب البشره اللي خصو يبدا منذ الحمل، الشهر الاول للحمل، الاكثار من شرب الماء. يعني المراه خصها تبدا تستهلك بزاف الخضروات، الخضره الخضراء، الفواكه لان فيها لي زونتي اوكسيدون. وميم تقدر تعاون حتى بالاكواجيم، دونك حركات في الماء حتى هي كتساعد على تمدد الجلد دون التمزقات. اذا كنصائح وقائيه يمكن لك تقدمها دكتور باليماني للمراه الحامل، شنو يمكن لك تقول لهم او شنو هي النصائح اللي يمكن لك تعطيهم باش يتفاداو الوقوع في مثل هاد المشاكل الجلديه؟ العامل الهرموني ما كنقدروش نتجاوزوه دونك في خلال الحمل، مي بالنسبه للكلف دونك سورتو الوقايه من اشعه الشمس، لان هي العامل الثاني اللي كيجي من بعد العامل الهرموني. دونك بيان سور العامل الوراثي هذاك دائما كاين. دونك فالوقايه كتستلزم عدم التعرض المفرط لاشعه الشمس، تفادي التعرض في الاوقات اللي كتكون يعني فوالا اكزاكتومون. كذلك الوقايه بالكريمات الواقيه اللي كتناسب المراه الحامل واللي كيكون لانديس دو بروتيكسيون ديالها طالع SPF 50 ما فوق، اللي خصها تستعمل بطريقه منتظمه ساعه قبل ما نتعرض للشمس، كل ساعتين من الاحسن نجددها. استعمال مثلا وسائل الفيستيمونتير دونك الملابس الواقيه، دونك دي شابو، دي لونات الا كان الصيف، الا كانت الشمس فورت قويه.
كذلك خص المراه الحامل تجنب يعني الاسباب الاخرى لظهور لي طاش، مثلا احداث التهابات في البشره ديالها بسبب داك الاحتكاك، لو فروتمون ولا الحكان. فمن العادات ديال المراه المغربيه انها مثلا كتمشي للحمام وكتحك وجهها، الوغ لا هاد العاده اصلا خصنا نحيدوها نهائيا، لا بالنسبه للمراه الحامل لا بالنسبه لجميع الناس. فوالا باسكو كنحسوا واحد الالتهاب في البشره اللي كيقدر يترتب عليه ظهور بقع، وكيكون ان تيغان ديجا فافورابل لان المراه حامل، فكتكون سهل انها تظهر. التعرض للحراره مثلا في لاكويزين او في الحمامات في السونا، فهاد الاسباب او لا استعمال بعض المواد اللي كتحدث هي التهاب في البشره. مثلا كاين بعض الناس اللي كيبانوا لهم لي تاش، كاين هذه المساله عندنا بزاف في المغرب كيستعملوا لي كورتيكويد، لي ديرموكورتيكويد، هي مضادات الالتهاب اللي هي كتحيد هذاك الالتهاب اللي كاين في لي تاش، فبالتالي كيبان للمراه ان وجهها بدا كيتنقى، كتستمر في الاستعمال ديالها، مي هي اوتوماتيكمون كترهف في البشره وكتحدث اضرار كثيره في البشره، وكتقدر هي تكون حتى هي من اسباب ظهور الكلف. شكرا لك دكتور سميرة باليماني على المعلومات والنصائح اللي كتفيدنا بها. العفو. مشاهداتنا، هكذا كنكون وصلنا لنهايه حلقتنا اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا من جميع مواضيعها، ونتلاقاو الاسبوع المقبل ان شاء الله.